حنا مع سمو الأمير عبد العزيز في فرنسا في جبال الألب، قلت لي أبيات مطلوب مني أسجلها. يقول: عين يلي كل ما هرفت شمس الأصيل، قام من لا السهر كل ليل يملها، ما يجيها من هوا نجد لو شي قليل، ألف دوج اللي هواها النظيف دولها. من العين كل ما هرفت شمس الأصيل، قام من لا السهر كل ليل يملها، ما يجيها من هوا نجد لو شي قليل، ألف دوج اللي هواها النظيف دولها. في جبال الألب ومشوها قاتل كرشفيل، الجبال اللي بياض الثلوج اردلها، ترتدي من رونق الثلج ملبوس جميل وحلو الأجواء، والطبيعة مهيأت لها في فرنسا كلها، ما يماثلها مثيل، بس أنا ما أعرف لغاها ولا أعرف دلها. في فرنسا كلها ما يماثلها مثيل، بس أنا ما أعرف لغاها ولا أعرف دلها. جيتها لاني بشايح ولا عابر سبيل، ولا لزوم عند أهلها ولا حب لها. جيتها في طاعة اللي عسى عمره طويل، مذعنين إلا الأوامر ملبين لها. ليه ما نكسب مراضيه والرد الجميل، لو عجزنا عن ردود الجمايل كلها. سيدي عبد العزيز الأصيل ابن الأصيل، فيصلي يرخص الواجبة في حلها، صاحب اليمنى السخية اللي أشح البخيل يزل مداته، اعطاش السبود تبلها، فيصلي في عموم العرب ما له عديل، طلعته فلسرها الحاكمة فخر لها. فيصلي في عموم العرب ما له عديل، طلعته فلسرها الحاكمة فخر لها. عاشق لها عشقة ما تبي غير حليل، عاقد معها قرانه ومرتاح لها، مهرها طلاق المساجين والمسعى الفضيل، والصفات اللي بعد غاب ابوه احتلها، بدل كفه للعطا كل يوم وكل الليل، للفقارة اللي غث الوقت محتج منها، وفزعته للي موهنهم الحمل التزيل، واحتضانات للايتام مشهود لها. جملة الأمداح ميزانها يمه يميل، لو طويل العمر مهوب محتاج لها. جملة الأمداح ميزانها يمه يميل، لو طويل العمر مهوب محتاج لها. بس ما دام المدايح يباريها دليل، سقتها للي تعشقه وهو كفو لها، سقتها للي مجارة سموه يستحيل، ما يسوي وحد سواياه لو حاول لها، صغر سنه ما وقف له عن البذل الجزيل من طلوعه وخوياه السعد. مو ملها يا ابو تركي لك سفارات وانبا وتحليل، في ربوع الدار واللي مراجي بلها، الكرم والجان بالدمث والخلق النبيل، هي صفاتك وانت اخوها وابوك بولها. لو حذا حذوك من الاثرياء في كل جيل، لو ثلاثه طاب وضع الفقاره كلها، بس بعض الاثرياء لا ذبيل ولا حصيل، مثل خطوه شجره ما يظلل ظلها، ظلها ما هو بيمدي عشاها ما تسيل، وطلعها ينزل على ارض ما هي برضلها، الطيور البرق تلقالها فيها منزيل، والحرار تمر من فوقها وتسلها.